راهي سني راهي حما. صباح الخير عقبه، راك صباح قافز. شعبون. يا غير الخير، هاد التشينه اللي راك جايبها اليوم. هاو اليوم راني داير كانتي كاني دايرها بالطامصه. ليه كاع وحدك والله العظيم كاع النهار تخلط وتخلط. عقبه واه باغي ريقي راه ناشف عليا، يعطيني حبات شينه. هاك شعبون هاك. بعد كاع موان صحيت. هاك. لا طي ياكل عقبه خويا، طي ياكل كول ثاني خلط كولوا طابسه دوها طابسه كتهنا دروك عقبه وراه هذيك هي تاعي normalement. هاو الصندوق هذا نسيت، راك عطيته لي صباح غير لما جيت من ال marché عطيت لي صندوق. على بالي بصح دراهم وراهم. ها قلت لك شاك ثاني كاع، شاك ثاني قول لي شاك ثاني. صندوق تاع موليس واه صاي هذاك الاولى واه وتاع التمر واه تاع التمر بيب علف واه صاي ودروك الطامسه. طامسه صاي صاحبي. اليوم غادي نتحاسبوا انا وياك ونعطيك دراهمك بغداد راك تزكي. وزيد بغداد حنبوك وخلي شوية حارة ان شاء الله. غدوه غادي ندير كانتيكا حارة شريحة عقلية تاع زبيطي صاحبي. تنخلص اليوم عقبه. اليوم صاحبي اليوم. واش فيا؟ واه صاي اليوم. ايوا والله نلعب لك تبان لي راهم دايرين لكم شي حاجة هنايا، راكم كل يوم مدابزين. بغداد الطامسه راهي قاصحة الجلفه تاعها تقول فيستا تاع cuir. هذيك جبتها اليوم، هذيك sans pépins. السلام عليكم. السلام اختي، كي راكي دايرة غاية لاباس؟ عندك طاكوس؟ الطاكوس انا ما نخدمش بصح ولا تنجمي تقولي انا نخدم طاكوس تاع عرب. عندك les crêpes؟ شا عندي؟ les crêpes. شا قالت لي شعبون؟ شوله حيه مصفحة بصح ماشي متقبه. ما بغيت. لا ما عنديش هادو، ما عنديش بصح ان شاء الله من هكا نولي نديرهم اختي. نتايا ديرهم كيما تاع يوسف تاع كيندير شارمي. صحة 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 صحة. يعطيني شي عندك. راهي طيب، راني دايرها اليوم، راني دايرها بالطامسه كانتيكا بالطامسه وانا نخدمها كاع بليكو. شاوله صبري اختي نعطيك ساندويتش بطنو اسكندر، ما تروحيش اختي. هاك اختي. Non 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 بلا صوص بلا sauce. Ah bon la sauce. تبغي la sauce؟ خرجي على هذيك ما حاجة هذيك كيف نادرين تبغي تغمس la sauce. شعبون هذه باينة باللي هنا جديدة هذه. ما سقسيها شكرا يدير يدير كي السباكيتي mais كترولها الفرماج. يا خدي تحسبها الاخرى بيبسه. هاك اختي الحمر يديروا في الجبهة. هاك اختي ذوقي البركة. عقبه واه خلينا نهضروا شوية، خلينا نهضروا شوية مع هاد الزين مخطوب ولا يقارع على المكتوب؟ عقبه شعبون شا نقول لكم الله يسود لكم غير سعد المجرد. هذيك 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 هذه عقبه هذه سعد المجرد، هذه اللي يسودها، هذه راني سامعها. انا ثاني راني سامعها في 4 سنين. هذه مسعوده. مسعوده شتاكي ولات يا صغارت ما فهمتش. حوجي انا ملي ولات reprise راها هكا. ما اختي طالون في village. حوجي انا على دوك المعاقل لما اختي كيتي يا تضربه كاع معنا غير الموت سترة الموت سترة اخويا الموت سترة. راهي كاع كيما هكا قاعدة مخليه روحها oui كي الفلاش تاع بكري. انا مسعوده اختي شنو نقول لك، الله يهديها. امين. ان شاء الله تقلع هاد اللبسه وتعاود تلبس كيما كانت بكري تلبس large. امين. يا لا اختي حوجي انا كون غير عندها la taille زينة. يا ما اختي حوجي واكلي جورج جايين الفوق. امين. يا واكلي مولي جايين مبروكين. يا عقبه خويا يا بغداد دعو ربي، دعو ربي يجيب لها واحد عاصي والديه. امين. يا ويديرها في coin وقال فوق تحت فوق تحت بال tuyau يبردها. امين. ويردها للطريق ما اختي. امين. يا انا ما عندي طاقة نصوتها ونقولها حشمك شفتينا. امين. يا اخي قبل الحمير وتلبس زال اختي. امين. الله يهديك يا مسعود، الله يهديك. امين. عند القايب وليتيناك يا الرسول داج، يا الرسول داج، روحي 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 يا الربري يا.